سلام غزالاتي حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو اليوم مشوق بزاف بزاف بزاف، خاصة العرايس على بالي رايحين يموتوا عليه. جبت لكم فيه افكار القنادر وموديلات الصيف اللي تفيد العروس و même المراة المتزوجة اللي حابة يعني تزهي روحها، وحاولت نلم لكم جميع الموديلات اللي رايحين تحتاجوها. كملوا الفيديو للاخير ونبداو على بركة الله. بديت لكم ب deux modèles نتاع tous les jours، يكونوا طوال و simples وباهيين، tissu يكون خفيف وبارد، وتقدري même عايشه مع عجوزتك شيخك تلبسيهم عادي، يعني très classe و même temps simple. شوفوا الموديل الاول هايل بزاف و simple، هذوك القماشات اللي يجيو à fleurs ولا فيهم اشكال هندسية. كيما هنا تشوفوا الرقبة راهي décorée بالدبله، الدبله تجي en jaune، même الدرعين راهم décorés، في اللوط تجي une toute petite fente، وال genre تاعها تاع tous les jours. نروح نشوف الموديل الثاني اللي هايل هايل بزاف وخفيف، اللي هو يجيك شغل sans manches، mais يجيو les demi-manches تاعو طايحين، يعني entre في الدراع الفوق كاين un vide، يجيو trop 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 stylé وتجي عريضة ما تفصلش. وكما راكم تشوفوا elle est décorée باش دوك الشباشب تاع السبحة هذوك هما البنات، وفيهم les couleurs بزاف، يعني le كاساو هذاك le bleu تاعنا كاساوه بهاد الشبشوبات، ومن اللوطه تاني راهي فيها الشباشب هذوك تاع السبحة. شوفوا لي هاد الاناقة. نجوزو directement les deux modèles هادو اللي هبلوني بزاف. هاد les deux modèles لازم كل عروسه يكونوا عندها. شوفوا trop stylé وحتى هما يجيو من فوقك شغل genre chauve-souris، d'accord البنات، هما فوتوكوبي نفس الخدمة، mais الاول راهو style tunisien خدمة تونسية، والثاني style algérien، mais نفس الخياطة، ويجي عندهم خيط من الداخل يعني تربطيه على le tour تاعك، نفس الخدمة. كيما هذا ال galon، c'est un galon tunisien كيما راكم تشوفوا فيه خمسة، شغل فيه هكا واحد الدبله تجي هكا بالبرايك هكا تبريك شغل glitter، شغل فيها glitter des glitters، وهاو الحزام اللي تربط من الفوق. هايل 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 البنات، هذا موديل حطه classe، même يجيوك الضياف ولا تلبسيه راح يشرفك. قلت لكم نفس الخدمة، juste هذا الاول فيه شغل style tunisien وثاني style algérien بالطرز. اني زوميت لكم مليح مليح هكا. حبيباتي toujours حاولي تكوني classe وانيقه كي تخلصي الخدمة تاعك، toujours douche تجبدي شعرك، و كيما قلت لك حبيبتي تجبدي شعرك مع شوية parure يعني سنيسله ومناقش هكا تكوني classe وحتى même جاوك ضياف على غريضه وانتي عروسه، donc جبدي تلبسيهم يهبلوا و très très présentable. والبنات même ما يكونش عندك الذهب، دوكا عاد l'acier inoxydable، يعني ماشي شرط يكونوا عندك دراهم بزاف، l'essentiel تكوني classe وتكوني تعرفي تعطي قيمة لنفسك. هاني كدا نبين لكم راهو الطرز، شوفوا الطرز هذا الجزائري، وهذه تعجبوني parce que فيها plusieurs couleurs كيما تاع فرخ الطاوس، يعني هايلة تجي فيها كي البوبيه، يعني تجي صح عروسه مع بشي مقلة الله. كملوا الفيديو البنات للاخير، راني يعني لميت لكم على les modèles وعطيتكم نصائح هايلين بزاف. وما تنساوش حبيباتي تشتركوا في القناة تاعي باه تدعموني. الفيديو الجاي ان شاء الله راح يكون الفيديو الجاي راح يكون على انواع البشامق ولا البليغات اللي تديوهم معاكم، لهذا اشتركوا في قناتي وخليوا لي j'aime و commentaire وكملوا الفيديو للاخير، راح نزيد نعطيكم مفاجآت بزاف بزاف. شوفوا لي البنات هاد les deux. كيما البنات قلت لكم شوفوا لي هاد les deux modèles يهبلوا. نعطيكم نصيحة ديما même اللي قلنا تاع الدار، حاولوا انه يكونوا فيهم اللمسة التقليدية كيما الموديل الاول راكم تشوفوا راهي قندوره تاع الدار، mais راهي على شكل قفطان على شكل caftan، والموديل الثاني راهي قندوره تاع دار mais على شكل جبه قبايليه. يا بنتي هكا لا رحتي عند ماماك جاو les cousines تاعك ولا تلبسي حاجة très très présentable. هادو جايين sans manches mais هايلين. هادي عندها تقفل من اللورا، هذه مطرازه يعني كيما ال caftan ال vert، والثانية عندها الحزام تاعها تاني شغل les motifs kabyles. هايلة البنات، حاولوا ديما تدخلوا اللمسة traditionnelle. كما قلت لكم حاولوا ديما تدخلوا اللمسة traditionnelle ما في القنادر والجبب تاع الدار. شوفوا لي هذاك الاولى شغل الخدمة تاع caftan باهيه باهيه باهيه، والثانية kabyle. كما قلت لكم يحيى نعطيو تحية للقبائل تاعنا، الجميع القبائليه. دوك نجوزو للموديل هدايا البنات، هبلني هبلني هذا. البنات شغل جاي هذا البنات، جاي style بدرون، هو تقدري تلبسيه robe normale. شوفوا الخدمة تاعو، مخدوم يعني مطروز متحوف، يعني معمر بالحجر. هذا هايل هايل، وعنده الحزام تاعو. شوفوا الخدمة تاعو من الفوق للوط، وعنده هذوك الطراشق يعني ها في les deux côtés، تقفليهم يولي لك بدرون، يعني يولي بدرون، حاجة ثاني تقليدية و très présentable، مع sabot عالي تجي حطه حطه، les boucles يجيو طوال، تجي هايلة هايله. شوفوا هاد الموديل تاني، هذا simple، هادي une robe je pense عاد partout تبع هاد style، راهو la tendance تاع 2023، يعني عادي القماش بارد وخفيف، mais الهده بكل راهي من الفوقه، genre الفوقه تجيك شغل فيها طوات، تقدر تهبط على كيما قلت لكم تهبط على الكتف، يعني يهبطوا على الكتف، يعني trop trop style، هايله. تقدري تلبسيها هكا ولا تقدري كي تعودي في الدار مع الزوج يعني تهبطيها على الكتف، تجي تاني هايله. وما تنساوش يا حبيباتي هاد les genres تاع les robes تاع الدار يهبلوا، يعني انوثه طاغيه، اللي يجيو midi، هادو les deux midi هايلين هايلين البنات، تجي فيهم بوبيه مع مشطه تلمي شعرك، تجي هايلة فيهم. هنا هادي style تاعها الاول، هادي ثاني style tunisien، تجيك شغل sans manches و les demi-manches هادو يجيو هابطين بزاف على الاولى، فيهم هاد تشنشونات في les manches. وهنا تاني ال galon هذا كيما قلت لكم tunisien، هايلة وخفيفة وتجي فيها بوبيه من الاخر، يعني مع البشماق هكا يجي style، يجي plat ويجي باهي، تجي حطه. الثانية تاني البنات هذه ليك شغل تجي chauve-souris، تجي chauve-souris وبارده بزاف بزاف. شوفوا لي شريو هاد le genre، هاد les modèles اللي بقاو رايحين يكونوا شوية تقال، كيما هاد الموديل البنات هايل، هذا تاع يكون عندك تاع عيد، هاد الموديل تاع عيد اهو. هذا الطرز النيجيري اللي عاود ولا مطروزه، تجي كيما تاع حريم السلطان، les robes اللي كانوا يلبسوهم يعني من الفوق. شوفوا كيف التفصيله من الفوق تجي، كيف نقولك تفصل لك la forme bien comme il faut، تعطيك انوثه. Les manches تاعها يجيو منفوخين، les manches bouffantes، OK، ويجيو 3 كار، ومن الفوق تاني تجي تقدري كيما قلت لكم يكون كاين espace في الكتف، يعني ماهيش قد قد مع الكتف، تجي بعيدة عليه وتتربط بالحزام. وشوفوا لي تاني هادو les deux modèles en satin، لازم يكونوا عندك اذا كنتي عروسه حبيبتي. جبت وحده في ال bleu royal، كيما قلت لكم وحده في ال bleu roi وحده في ال rose bébé، راهي ما تبانش مليح parce que rose bébé. شوفوا البنات هادو انا كيما انا لقيتهم هاد les modèles، تكون في قسنطينه، تهبط la route de France، طريقه جديدة عند المزابيين، تقدروا تلقاو des modèles مخدومين هاك. شوفوا هذا موديل مخدوم مطروز هايل، ب les manches يجيو en tulle وتجي مخدومة بالحجر، والثانية les manches تاعها. والموديل الثاني شغل تجي من الفوق الرقبة بالخدمة شغل الطرز تاع ال caftan، و les manches بال tissu هذاك تاع الخمارات تاع الحرير. وثاني شوفوا واش كاين في les côtés، وكاينه une toute petite fente ومعها الحزام، vraiment vraiment trop trop style، كيما تاع حريم السلطان. هذه تاني اللي يلبسوها هايلة. والاولى تاني فيها حزام بصح مخدومة يعني plus chargé، و les manches يجيو en tulle. هادو البنات اللي يجيو مخدومين بالساتان خير لكم ديهم parce que présentables للعيد، اذا جاوك الضياف هكا حابين يشوفوا كنتي عروسه لازم يكون عندك هاد les modèles. شوفوا les manches حبيباتي، شوفوا لي الحطه والاناقه، شوفوا الخدمة trop simple. وهاني كي درت لهم الحزامات، الله الله الله. حاولي تبدلي في les modèles تاعك، حاولي تنوعي في les modèles وفي les couleurs. ونجيو لاخر موديل اللي حبيت نحطه لكم، اللي هو قفطان جزائري مخدوم صح بطريقة مختلفة. هذا مخدوم شغل تكون عندك خطبه طهور. شوفوا البنات، راهو بال satin، c'est un caftan بال satin مع الحزام تاعو، جاي demi-manches. شوفوا كيفاه دايرين les manches تاعو بهادو الحجر en rouge ومطرز ومعمر بالحجر حبيباتي، والحزام تاني مخدوم bien comme il faut. نعت لكم، شوفوا كيفاه يجيك شغل مغلف بال tulle، ال tulle هذا يجي فيه الحجر en rouge وهو من تحت بال satin style. انا نهار لبستو هبلوا عليه كامل كامل، جاي مختلف. هذا القفطان الجزائري هذا ثاني شريته من طريق جديدة من عند المزابيين، لقيت تما يكونوا مدارين convention مع نساء يخدموا لهم، بصح هايل بزاف. هاني نعت لكم كيفاه، شوفوا الخدمة ما شاء الله. وهاو الحزام، اني دوك نعت لكم كي ركبت له الحزام كيفاه الحزام تاعو chargé ويجي spécial وتجي مختلفة، يعني ما تجي unique. شوفوا البنات، عليها قلت لكم حاولوا même من الالبسة التقليدية تدي شغل يكونوا في القنادر اللي تديوهم هكا، باه شغل تكون حاجة مبدله، ماشي كل قندوره قندوره تكون simple. شوفوا البنات، شوفوا ما شاء الله، كي تلبسيه تجي زي العروسة مع une petite coiffure ولا شعرك يكون ondulé. حبيباتي خسارة خلص الفيديو، الى الفيديو القادم ان شاء الله، وما تنساوش تشتركوا في القناة تاعي وتفعلوا الجرس. الى الملتقى القادم ان شاء الله.